واحد السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ اموركم مزيانه؟ كي درتو مع رمضان؟ شكرا بزاف بزاف اللي تشارك معايا في القناة واللي كيشجعني واللي كيخلي لي تعليق زوين. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله. هذا الفيديو فيه وصفات ساهلين وبالاخص الناس الموظفات، العيالات الموظفات، هذا الفيديو خاص بهم، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونتوكلوا على الله على بركة الله. عندنا هنايا نبداو اول حاجة هي الحسوه ديال البلبوله. حطينا الزيت مع البصله، غنشحروهم شوية، غندير معاهم ملحة والبزار، ومن بعد نزيد عليهم الماء طيب، ونخليو الحسوه حتى تغلى. كنهضر معكم، كنهضر مع ولدي بعينيا حتى تغلى، ونحطوا عليها البلبوله ديال الشعير ونخليوها حتى تغلى على خاطرها. ومن بعد نزيدوها غندير لها الحلبة، وغادي ندير ليها حلبة، ودرت ليها الحلبة، درت ليها الجنجلان، درت ليها حب الرشاد، الزعتر والكروي، لا الكروية، لا زريعه الكتان اللي درت ليها، ماشي الكروية، سمحوا لي. صافي نخليها حتى طيب ونرجع معكم ان شاء الله. ودابا غادي نمشي معكم، غادي نطيب البغرير. بديت هنا كنطيب في البغرير، ما شاركتش معكم الطريقة ديال البغرير. درت فيه 3 كيسان ديال الفينو، 3 كيسان ديال الفينو في 4 كيسان ديال الماء غير من الروبيني. درت معاه معلقه صغيرة ديال السكر او العسل، انا درت العسل، ومعلقة صغيرة ديال الخميره والملح طبيعة الحال على حسب كل واحد شحال كيدير في الملح. صافي ودرتهم في الخلاط وما كتخليهمش يخمروا sur place كيطيبوا. انا ما حاجتيش بالبغرير كبغرير هكا، انا بغيت ندير ليه عمارة، بغيت نعمرو، بغيت نعمر البغرير. كي خلاها ولدي قال لي ماما هذا بغرير مكمل قرايته، قلت ليه داكشي اللي كاين. ايوا خليكم معايا تشوفوا الطريقة ديال البغرير المعمر. وهنا درت البصله، درت معاها الزيت، الملحة، البزار، درت معاها العطريه كاملة والكفته، ودرت شي الزعتر، خليتها كتطيب ونعمرها دابا معاكم. عمرت هنا البغرير، درت فيه الكفتة، درت فيه الفرomاج، غادي نسدو على نص وغنحطو في ال moule وغنخشيه في الفران ونرجع معاكم منين يطيب ان شاء الله. نوريكم النهاية الطريقة باش طاب. غادي كيجي زوين وكيجي غزال، كنتمنى تجربوه. كنا كنديروا الكريب بهذه الطريقة، كنديروا الخبز ديال الطاكوس بهذه الطريقة، قلت نجربوه بالبغرير. والله الا صدق زوين، تقريبا بحال المذاق ديالهم، mais هادو بالبغرير جاو زوينين وغزالين. كنتمنى يعجبوكم، وكنتمنى ديروا لي like وتشتركوا في القناة، واللي عجبتكم القناة تشاركوها مع احبابكم. الله يخلي لكم صحيحتكم. ها هو كتشوفوا درتو في ال moule، ستفتو، درت معاه الحليب مع ال fromage، الكريمة. هذا ولدي كيطل اش غندير ليه ضحكني. صافي وحطيته في الفران كاع ما شفتو طلع ليا. هذه هي النتيجة، كيجيو زوينين تبارك الله، كيحمقوا. ضحكني ولدي، الله يصلحه ويصلح وليدات المسلمين يا ربي اجمعين. الله يصلح كاع وليدات المسلمين، الله ينجح وليدات المسلمين اجمعين يا ربي امين. هنا خديت الخبز ديال التوست، ستفتو، عندي هنا جوج مولات ستفتهم، كتشوفوا كندير لهم la sauce من الفوق. الفيديو ما واضحش مزيان. كندير لهم la sauce، هذه la sauce صيبتها، درت مطيصه cerise في الكوكوت، درت معاها بصله مقطعه، درت معاها فلفله حمراء مقطعه، الزعتر، ملحة وبزار وشوية زيت العود. وسديت عليها، ما درت ليها لا ما لا والو، سديت عليها طابت، طحنتها، طيبتها. هذه باش كنصايب انا البيتزا وكندير بها حتى les pâtes. المهم دهنت كما كتشوفوا، دهنت، ها هما دابا واضحين، دهنتهم مزيان. درت هاد الجهة درت فيها الطون، عمرتهم كلهم بالطون، وهاد الجهة غندير فيهم شاط لي الكفتة من بغرير، درتها هنايا، عمرت هادو كاملين. وغادي نحط عليهم خبز ديال الطوست واحد اخر. هاي دابا غادي ندير خبز ديال الطوست. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديروا لايك وتشتركوا في القناة، وشكرا بزاف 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 الناس اللي اشتركوا ليا في القناة ودعموني وكيصيفطوا لي les messages وتعليقات زوينين. الله يعطيكم صحيحتكم، وحتى اللي ما شاركش الله يعطيه صحيحته ويسهل عليهم في هذا رمضان وييسر لهم امرهم يا ربي امين. يعني درت ال fromage، دابا غادي نحط الخبز ديال الطوست فوق منهم، وغندير عاوتاني فوق منهم sauce tomate، غندير المطيشه، ومن بعد غندير عليهم هذا شاط ليا ديال ال fromage، درتو واحد في الكفتة تما صافي. وغادي ندير نكمل هذا les toasts فوق منهم الاخرين، وغنحط فوق منهم غندهنهم بالمطيشه ب tomate sauce tomate، وندير عليهم فروماج ونخشيهم في الفران، ومن بعد نوريكم النتيجة ان شاء الله كيفاش جاو زوينين تبارك الله، جاو وساهلين بالنسبة يعني المراة الموظفة تجي حتى لاخر لحظة ودير بحال هذا الفطور كيجي ساهل. الله يحسن لهم العوان الناس اللي موظفين ومع رمضان صعيب عليهم الحال، الله ييسر لهم الامور ويوفقهم في حياتهم يا ربي امين. والله ييسر الامور. اختي حتى هي راه حتى هي مسكينه كتعذب في هادشي ديال مع الخدمة ومع رمضان والوليدات، صعيب الحال. اي والله ييسر لكم الامور كاع اللي موظفة وعندها شغل برا البيت، الله يسهل امورها ويبعد عليها شر الخلق يا ربي امين. صافي دابا غادي نحطهم في الفران ونوريكم النتيجة ان شاء الله. كنتمنى يعجبوكم، هادو ساهلين حتى للدقيقه الاخيرة الانسان كيديرهم، surtout اللي عنده الوقت مزاحمه ومع الخدمة مزيانه اليوم هكا كيجيو زوينين. هادو ديال الطون وهادو ديال الكفتة كيجيو تبارك الله زوينين. وهنايا خديت ال parisienne كومير، يعني واحد كيقول لي او الباغيت، خديت الباغيت قطعته، درت لهنايا البيض، جوج بيضات درت في الجبانيه، غندير معاها الملحة وغندير معاها الزعتر، شوية الزعتر والبزار، كاين اللي كيدير معاها المعدنوس، كل واحد شنو كيدير، وندير معاه شوية الفرomاج صافي. هذا ونغطس الخبز في الجبانيه اللي فيها البيض، ونزيد عليها حتى الحليب، ونستفهم في لاطه ديال الفران، ونلوح فوق منهم ال fromage ونخشيهم في الفران دغيا كيطيبوا، يعني ما كاملة حتى 10 دقائق كيطيبوا. هذا فطور بالنسبة شنو نقول لكم، بالنسبة للموظفات اللي كيجيو حتى لاخر لحظة من الخدمة، كاين اللي كيوصل حتى 5:30، كاين اللي كيوصل مع 5، كيدركهم الوقت. هذا فطور ساهل يعني بالنسبة ليهم ساهل. كتحطهم في اللاطه نخشيهم في الفران، النتيجة ان شاء الله نوريكم النتيجة كيفاش كيجيو زوينين، وكيجيو من احسن بالخبز البيت، يعني بيت كيكون بيت. انا هذا خديته جديد، يلا خديته اليوم ودرته اليوم. ملي كيكون بيت كيجي احسن في كيجي croustillant، يعني كيجي احسن من هذا اللي ما بيتش، يعني ديال نهار بنهار. ها النتيجة كيفاش جات، كيجي تبارك الله زوين. ها هي طبيلتي المتواضعة كملات. كنتمنى يعجبكم هذا الفطور، واللي عجبو هذا الفطور يكتب لي في التعاليق، وكنتمنى تشتركوا في القناة، وكنشكر كل واحد دعمني واشترك في القناة. الله يسهل على كل واحد اللي اشترك واللي ما اشتركش، الله ييسر لهم الامور، واللهم تقبل منا ومنكم صالح الاعمال، ورمضان منكم مبارك سعيد، وبالصحه والعافية والرزق والتيسير. احبكم في الله.